مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في قناة نادية Cuisine. اليوم جبت لكم وصفه تاع calamar crispy اللي نسحقوا فيه زوج حبات بيض، 200 ملي تاع اللبن، و25 غرام فرينه، و25 غرام مايزينا. هكذايا نسبقوا في البيض بعد ما تكوني شللتيه. ودوك نرمو اللبن اللي هو 100 ملي، نخلطوهم مليح. دوك نرمو الفرينة مع المايزينا اللي قلت لكم 25 غرام هكذا، ونخلطوها مليح حتى تنحل. انا هنا راني حليتها مليح، ونرمي الكمية تاع الكالامار اللي هو 500 غرام هكذايا، ونخلوه نص ساعة. وعلاش درنا له اللبن؟ اللبن يطري هكذا، ونخليوه كما قلت لكم نص ساعة. ومن بعد نشوفوا المرحلة الثانية. ريح نص ساعة. شوفوا عندنا هنايا الفارينه ومايزينا، 70 غرام مايزينا و70 فارينه. عندنا فلفل عكري اللي هو البابريكا، عندنا فلفل الكحل، عندنا ثوم بودره، وعندنا شوية ملح. نخلطوهم مليح هكذايا باش تتنكه لنا الفارينه مع المايزينا، ونديروا الزيت تاعنا تسخن. نرفدوهم هكذايا، تغطسيهم مليح في الفارينه حتى يتغلفوا لك، والزيت تكون كمية مليحة باش ينغطسوا كامل وينقلاو لك هكذا. هي هذا هو الشكل النهائي تاع الكالامار تاعنا. ان شاء الله يعجبكم وتجربوه. الى وصفات ما خير وصحة فطوركم.